السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حصة جديدة تخص مادة الرياضيات، الدرس الخامس، لو تيوريم دو بيثاغور أو بالعربية مبرهنة فيثاغورس. إذا قبل ما نبداو الدرس واحد النوتاسيون باش نعرفو شنو هو ان تريونغل rectangulaire. Un triangle rectangulaire, c'est l'un de ces trois angles est un angle droit. يعني باش يكون واحد تريونغل ريكتونغولير خاص يكون على الأقل واحد الزاوية est un angle droit. هي هادي. إذا المثلث نحاولو نترجموها مثلث قائم الزاوية إذا كان أحد زواياه الثلاثة عبارة عن زاوية قائمة. أنجل دروا هو 90 درجة، يعني زاوية قائمة 90 درجة. إذا هنا باش نوضح لكم مثلا عندنا واحد المثلث. إذا هنا لا عندنا واحد الزاوية هنايا اللي كتساوي 90 درجة، يمكن لينا نقولو نقدر نديرو حتى لهاكا مثلا. إذا مثلا هنا أ، هنا بي، هنا سي. إذا غير زاوية وحدة تساوي 90 درجة تكفي أننا نقولو أن هاد التريونغل ريكتونغولار، يعني مثلث قائم الزاوية. إذا هذه هي لا نوتاسيون. هل ندوزو الدرس. Pour la première paragraphe, théorème de Pythagore أو مبرهنة فيثاغورس المباشرة. On dit si un triangle est rectangle، يعني هنا كاين واحد الشرط خاص يكون ان تريونغل ريكتونغل، يعني مثلث قائم الزاوية. إذا إلا كان عندنا مثلث قائم الزاوية alors le carré de la longueur de l'hypoténuse، l'hypoténuse هو الوتر ديال المثلث كيتسمى الوتر، égal à la somme des carrés des longueurs des deux côtés de l'angle droit. يعني غنوضح لكم مزيان. هنا مثلا on a un triangle، نديرو هنا on a un triangle rectangulaire، يعني مثلث قائم الزاوية في واحد النقطة نسموها مثلا هنا دي أ وهادي بي وهادي سي. إذا اش كتقول لنا لو تيوغيم؟ لو كاري دو لا لونغور دو ليبوتينيس. شنو ليبوتينيس؟ هو أكبر ضلع. أكبر ضلع هنا هو هذا، غنديروه لكم باللون الأخضر. إذا هذا هو، هنا كتكون زاوية قائمة وهنا كيكون هذا هو ليبوتينيس. ليبوتي هو كيتسمى الوتر. إذا الوتر، إذا هاد لو كاري ديال هاد الوتر كيساوي لو كاري ديال هاد الجوج هادو. إذا هنا اش كتقول لينا؟ نديروه مثلا ب اون جينيرال. إذا لو كاري دو ليبوتينيس هو بي سي أو كاري إتيغال. اش قالو لنا؟ لو كاري دو ليبوتينيس إيغال على الصوم. لا الصوم يعني غيكون المجموع، يعني المجموع ديال واحد الجوج دي كاري دي لونغور دي دو كوتي دو لونغور دروا، يعني هاد لونغور هذا وهاد لونغور هذا، يعني أ بي أو كاري بلس أ سي أو كاري. فوالا التيوريم دو بيثاغور، مبرهنة فيثاغورس المباشرة. ونحاولو نديرو ان اكزومبل. Bon, pour l'exemple 1, ABC est un triangle rectangle en A. إذا هنا عطونا en A. إذا هنا غنحاول نرسم واحد ان triangle يعني مثلث، rectangle يعني قائم الزاوية، فين؟ في A. هنا هي. وعطونا AB تيغال 3، إذا AB تيغال 3، إذا هادي هي B. وعطونا AC تيغال 4، إذا C هي هادي. هنا 4. إذا شنو هو السؤال؟ كالكيلي لا لونغور دو ليبوتينيس، يعني بغاو يحسبو لا لونغور يعني ديال الوتر، يعني طول الوتر، يعني بغاو هذا. إذا هذا هو ليبوتينيس، هو الوتر. إذا شنو نكتبو؟ غنقولو أول حاجة
ABC est un triangle rectangle. أول حاجة تكتب هاد الجملة selon le théorème de Pythagore. كيقول لنا selon le théorème de Pythagore كتقول لنا أن l'hypoténuse هو BC يعني الوتر BC au carré est égal la somme des autres côtés le carré des autres côtés يعني الوتر أس 2 كيساوي مجموع الأضلاع أس 2 بالنسبة للمثلث. إذا هنا AB au carré plus AC au carré ونبدا نحسب AB هي 3 au carré أس 2 AC هي 4 au carré يعني 4 أس 2 ونبدا نحسب 3 au carré هي 3 fois 3 هي 9 4 au carré 4 fois 4 هي 16 donc 9 plus 16 هي 25. إذا حصلنا إذا نديروها هنا لقينا BC au carré est égal à 25. إذا إلا بغينا نحيدو هاد لو كاري هاد الأس 2 كنديرو BC نحيدو الأس اش خصنا نديرو 25 نديرو ليها جذر 25 وكنعرفو أن جذر 25 هي جذر 5 أس 2 لأن 25 هي 5 في 5 دابا الأس كيمشي مع جذر إذا تبقى BC تساوي 5. إذا حنا لقينا la longueur de l'hypoténuse أي طول الوتر. Voilà pour la première paragraphe. On va passer à la deuxième paragraphe. Pour le deuxième paragraphe, réciproque du théorème de Pythagore يعني مبارهة فيثاغورس العكسية. هنا غنحاولو نعرفو واش هذاك المثلث قايم الزاوية ولا لا، يعني العكس ديال théorème de Pythagore الأولى اللي درنا. إذا سي دون زان تريونغل هنا ما قالوش لك واش ريكتونغل ولا لا، ما قالوش لك قائم زاوية، قال غير مثلث عادي. إذا لا كانت عندنا لو كاري دي بلي لون كوتي يعني لو كاري يعني مربع أكبر ضلع اللي هو الوتر إيكال على السوم دي كاري دي لونغور دي دو زوتر كوتي alors ce triangle est rectangle. نوضح لكم العربية. قال لك في واحد المثلث لا لقينا مربع ديال الوتر كيساوي مجموع مربعي الضلعين الآخرين، إذا هذا المثلث راه قايم الزاوية. نوضح لكم هنا مزيان. عندنا واحد المثلث بحال هكا A B C باقي ما عرفناش واش قايم الزاوية ولا لا. إذا هنا الوتر فين هو؟ نديروه باللون آخر. الوتر هو بي سي. إذا إلا مشينا تحسبنا بي سي أس 2 راه كيكونو عاطينها كنلقاوها مثلا واحد العدد ها هو، ومشينا حسبنا المجموع ديال المربعين ديال هاد أ بي وديال أ سي، يعني أ بي أس 2 زائد أ سي أس 2 كنلقاو واحد هاد نسمو هادي إكس. هاد العدد تلقاوه نسمو إكس وهاد العدد غنلقاو إيكغيك ياك. إذا إلا لقينا إكس راه هي إيكغيك لكان هاد العدد هذا هاد إكس هذا اللي هنا هو هاد إيكغيك يعني نفس بحال إذا راه يمكن لينا نقولو هاد المثلث قايم زاوية يعني تريونغل إي ريكتونغل. ولكن لا لقيناهم مختلفين لقينا هنا عدد مثلا نعطو مثال لقينا هنا 30 ولقينا مثلا هنايا 44 إذا مختلفين ياك مختلفين. إذا هنا ما يكونش عندنا تريونغل ريكتونغولار لأن غيكون مثلث غير قائم الزاوية. إذا هنا هذه هي لا ريسيبروك. وغنحاولو نديرو هذا ليكزومبل باش تفهمو. إذا ليكزومبل عندنا أو إف جي إيت ان تريونغل
ها هما سموه قال لك تريونغل وحبسو، ما قالش ريكتونغل، ما قالش انه قائم زاوية. عطونا او اف وعطونا او جي كيعطو ديما الاضلاع. بعد كيقول لك برهن مثلا لو تريونغل او اف جي ايتيل ريكتونغولار، يعني واش هاد المثلث قائم الزاوية ولا لا. إذا هنا ضروري كيعطو هاد الأضلاع. إذا نحاول نرسمو واحد المثلث هكا، مثلثة في الوسط. هنا كنمشيو لأكبر ضلع. فين هو أكبر ضلع؟ هو هذا، هو اللي عندو 10. أكبر ضلع هو 10، يعني هذا هو الوتر أو ليبوتينيس لا كان، يعني يقدر يكون ليبوتينيس. المهم ولكن إمتى كيكون ليبوتينيس؟ إلا كان عندنا مثلث قائم الزاوية ولكن هو أكبر ضلع. المهم عندنا اف جي هو أكبر ضلع، غنديرو هنا اف وهنا جي. علاش؟ لأنو عندنا هنا أكبر ضلع هو 10. وناخدو مثلا هنايا غنديرو هنا او، إذا او اف هي 6 وهنا 8. إذا شنو الطريقة اللي غنديرو؟ غنمشيو نحسبو أكبر ضلع هذا اف جي أو كاغي، يعني اف جي أس 2 كتساوي 10 أو كاري، و10 أو كاري هي 10 في 10 هي 100. هي هادي الطريقة اللي درت لكم من هنا. نجو عاوتاني هادي المجموع ديال الضلعين الباقيين، غندير واحد. إذا الضلعين الباقيين هو هاد الضلع وهاد الضلع، إذا غنرفعهم أس 2. إذا عندنا او اف أو كاري زايد او جي أو كاري، يعني عندنا 6 أو كاري بليس 8 أو كاري. ونبدا نحسب 6 أو كاري هي 6 في 6 هي 36، 8 أو كاري هي 8 في 8 هي 64، وغنلقاوها هي شحال؟ 100. واش كتلاحظوا أن لقيناهم بحال هادي، يعني إكس تيغال إيكغيك، يعني هاد العدد هذا راه هو هاد العدد. هنا اش غنقولو؟ او اف جي. قبل ما نقولو او اف جي نحيدو، غنقولو أن دونك، نقولو دونك اف جي أو كاري تيغال، يعني هاد او اف جي أو كاري تيغال هادي للصوم ديال هاد الجوج، تيغال او اف أو كاري زايد او جي أو carré. Donc, selon la réciproque de théorème عفوا هاد القلم ما كيكتبش مزيان، théorème de Pythagore، on a EFG est un triangle rectangle. بسهل عليكم العربية. إذا بعد لقينا هاد الوتر اللي هو هذا كيساوي مجموع الضلعين اللي هي هادي، غنقولو أن اف جي أس 2 تساوي اف أس 2 زائد اف جي أس 2. إذا غنقولو حسب مبرهنة فيثاغورس العكسية لدينا اف جي مثلث قائم الزاوية اون. فين غتكون؟ اون او. ديما مننساوش اون او. Voilà ce qui concerne le théorème de Pythagore أو مبرهنة فيثاغورس. وإلى حصة جديدة سوف نحاول إنجاز بعض التمارين لتوضيحها أكثر، وأتمنى لكم التوفيق.